السلام عليكم ورحمة الله. يومكم مبروك، نتمنى لكم كلشي بخير وعلى خير. عندنا اليوم الطريقة ديال الإخوة اللي كيسولوا كيف هو ضغط النحل. الإخوة المبتدئين طبعا، بطبيعة الحال. بحال دابا هاد الصندوق نتوما يبان لكم عادي مجيش، تبارك الله هذا كلشي كاين، ولكن حنا النحل ما خصوش يدخل عندنا يوم الربيع، فصل الربيع، وهو ب8 إطارات. هذا هذا ما فيه والو، نحا. زيد هاد الإطار هذا حتى هو خصو يزول شي شوية ديال الرشان، ماشي مهم، قديم. هذا عسل فقط. هذا الرابع. حبوب اللقاح وعسل. هذا تبيض الإطارات ما شاء الله. بسم الله، تبارك الله. البيض كاين، أهم حاجة هو البيض، طلقة الملكة البيض. ما شاء الله البيض 12 ساعة و24 ساعة كاين جوج جهات. ها علاش الاخوان ما كنبغوش نخدمو بالنهار؟